نور نور نور. نعم يا ماما. يلا حبيبتي روحي هاتي البتاعه دي عشان هنمشي. يلا. بتاعه ايه؟ البتاعه يا نور اللي هناك دي. ايوه انهي بتاعه من البتاعات الكتيره دول؟ البتاعه. ما انت لو مش شغله بالك بالموبايل سيبي الموبايل. الموبايل اللي لاحس عقلكوا ده ولاحس عقل الجيل كله. احنا اللي قلنا ملحوسه. امال انا يا بنت اللي عقلي ملحوس؟ انا قلت حاجه بنت. انا قلت حاجه انا هتخليني اقول كلام انا ما قلتوش؟ لا ازاي، هو انا هقدر، هو انا هقدر اوصل لك في تفكيرك؟ روح هاتي البتاع يلا خلينا ننتهي ونمشي. يلا بتاعت ايه برضه؟ انت شويه بقى وتقولي لي زهايمر وشويه تقولي لي بقى الكلام اللي انت بتقوليه ده. اعوذ بالله. يلا خلينا ننتهي ونمشي. يلا بتاعت ايه برضه؟ بتاع اللي بنحط فيها البتاع، بتاع اللي هناك دي اللي ما فيش غيرها اصلا. هنحط احنا ماشيين بنجيب فيها 600 بتاعه هناك. انهي واحده اللي احنا لما بنمشي بنجيب؟ يا بنتي الشنطه اللي بنحط فيها البتاع لما بنمشي نجيب بتاع ايه بقى؟ خروجاتنا بنحط فيها طلباتنا. ما تقولي شنطه الطلبات. الشنطه عشان نحط فيها. ما هو ده اختبار ذكاء. اها ده اختبار ذكاء. امال اختبر ذكائك ازاي؟ زهايمر ولسه ولسه الموبايل يا ما هيلحس عقلكوا ولسه. احنا اللي قلنا ملحوسه. لا انا يا بنت اللي عقلي ملحوس. انا قلت حاجه. امال عايزه تقولي يا بنت؟ انا اتكلمت. بنت يا نور هاتي البتاع يلا خلينا نمشي. يا ماما ما تبلضميش. مايس بنتي مايس.